السلام عليكم أصحاب قناة إلكتروتيك نور. مرحبا بكم اليوم في الدرس ديال ترانسفورماتور دو كورون، فين كيركب، شنو الأعمال اللي كيقوم بها، شنو الدور ديالو. إذا نخليكم مع الشرح. مرحبا بكم. إذا نبدأ على بركة الله. ديسكريبسيون. Les transformateurs de courant sont des dispositifs qui sont utilisés pour transformer le courant d'un courant élevé en un courant plus faible, de sorte que la puissance puisse ensuite être mesurée et contrôlée. إذن شرح لكم الإخوان. هنا كتشوفوا un transformateur de courant qui est compact يعني fermé. هذا ouvrable، هذا fermé، هذا pour les câbles. كتلقاو فيه لا سيكسيون دي كابل باغ اكزومبل 240 185 ولا 120. هذا ما كيتحلش، يعني كيدوز له كابل من لهنا. هذا نفس الشيء كيدوز تا هو الكابل من لهنا. هذا كيتحل، هذا كيدار في لو ديبي ديال لانستالاسيون، يعني يلاه بادي لانستالاسيون ديالي نقدر نبلاصي هاد لي ترانسفورماتور. اما هذا نقدر تنسالي لانستالاسيون ديال لي كابل ديالي ديال المساعة. هذا نركب لو ترانسفور. هاد لو ترانسفور اخوان انا غادي نجي ليكسبليكاسيون في من بعد، وغادي نشرح لكم شنو الدور ديالو وشنو كيدير. دونك اكسبليكاسيون. لي ترانسفورماتور سون كونستيتيي دان نويو. هذا هو النويو اللي بروتيجي بار ليزولون. هنا كنلقاو واحد لو نويو فيه واحد بحال الشكل ديال ترانسفورماتور دو طونسيون، يعني فيه بريمير فيه سكوندير. هنايا البريمير والسكوندير راه ما بيناتهم حتى شي علاقه. العلاقه اللي بيناتهم هي المانيتيك. هنا لا سورس، يعني كندخل من هنا كندخل الكابل ديالي ولا جو دو بار لو كيلكو سوا فير لوتيليزاسيون، فير لانستالاسيون الكتريك اللي فيها لي موتور، فيها ليكليراج، فيها كيلكو سوا. بي 2 بي 1 يعني بريمير سكوندير. هنايا كناخد واحد لي ليزون كديهم لامبيريمتر. هنا غير باش نوضحو مزيان الاخوان، كنسمعو ترانسفورماتور دو طونسيون، يعني باغ اكزومبل 380 نقدر نهبط ل 12 فولت، نهبط ل 24، نهبط ل 110. راه هذا لا ميم شوز. انا ما عنديش مثلا واحد جو دو بار اللي ديزا فيها واحد 5000 امبير وغادي نشد هاد الجو دو بار وغنديها ديريكتومون نبرونشيها في لامبيرمتر، ميمكنش. اذا اشنو داروا هاد لي كونستركتور؟ اختاروا لينا هاد لي تي سي بور فاسيليتي لا ليزون ما بين لي زامبيرمتر و لي زاباري ميزور اللي كنقولوا في غالب الاحيان لي سونترال ميزور بور لي برونشي. ما نقدروش نديو مثلا واحد لو كابل ديال 240 غادي نبرونشيو في واحد سونترال ميزور، ما يمكنش باش يعبر لينا لومبيراج. دونك داروا هاد لي تي سي، سو سون دي تي سي بحال غادي نقولوا دي ترانسفورماتور دو كورون ابيسور، كي ابيسي ليا واحد لو كورون اللي دايز لهنا باش نقدر نقراه انا في لومبيريمتر. هادي هي لا ليزون اس ان. وهذا راه كتلقى بريمير سكوندير، و الفو خصنا نحترمو منين غادي يدخل الكابل ولا نخرج. راه كاينه لونطري ولا سورتي، ما خصوش يتقلب. هادي سيتين اوبليغاسيون الاخوان، ما يتقلبش هذا. يعني بريمير هو اللي كتدخل منه لا سورس كيلكو سوا جو دو بار ولا كابل الكتريك ولا كيلكو سوا فير لانستالاسيون. داخله من لهنا الخارجه راه كتلقاوها في سميتو دايرها لو كونستركتور. إذا نرجع للإكسبليكاسيون. لي ترانسفورماتور سون كونستيتيون دان نويو d'un bobinage primaire et un autre secondaire. Lorsqu'un courant alternatif s'écoule dans le bobinage primaire, un flux magnétique, un flux magnétique est créé qui induit ensuite un courant alternatif dans le bobinage secondaire. Ce courant alternatif est proportionnel au courant dans son bobinage primaire. Une fois le courant a été réduit, et peut être surveillé en toute sécurité et mesuré à l'aide d'un ampéromètre. هادشي اللي قلنا الاخوان، يعني ملي كيدوز لو كورون من هنا، هاد كورون كتير كيدوز من البريمير سكوندير كيشدو كي ابيسي
كيدوز اترافير ان لومبيريمتر. هاد لومبيريمتر نقدروا نقراو حنا هاد لومبيراج اللي دايز في هاد لو فيل ولا لو جو دو بار ولا فير لانستالاسيون. هنا ندوزو اخوان لي ديفيرونت سورت دو ترانسفو دو كورون. عندنا باغ اكزومبل داكشي اللي كنت كنعاود لكم دابا، هاد لي جو دو بار واش نقدروا نفيكسيوهم مع واحد لومبيريمتر؟ ما نقدروش. مع واحد سونطرال ميزور اللي غتقرا لينا لومبيراج ما غاديش نقدروا، لان دو فورت كورون اللي دايزه هنايا. دونك باش نابيسيو هاد لو كورون ويكون كيتقرا ليا بواحد لاباري دو ميزور اللي هي لومبيريمتر ولا هي واحد سونطرال ميزور، خصني ندير دي تي سي. هاد لي تي سي راه فيهم لونطري وفيهم لا سورتي، وبيان سور هادو هما لي كابل دو ليزون فير لي سونطرال ميزور. يعني ملي كنقول سونطرال ميزور راه هي لومبيريمتر، هي واحد لاباري اللي كتلقاها بيان بريسي، اللي تقدر تعبر لك لو كورون، تعبر لك الطونسيتي، تعبر لك الكوسفي، ودايرين فيها حتى لونطري ديال لي تي سي. حنا غادي نوصلوا لك واحد الفيديو غادي نوري لكم. دونك هادو سو سون دي تي سي بور لي جو دو بار. هادو دي ترانسفورماتور دانتونسيتي بور لي كابل. كتشوفوا هنايا واحد الدوره، ça dépend على لا سيكسيون دي كابل. وراه ديما هنايا لونطري لا سورسي فير لوتيليزاسيون. هما 3 تي سي. par exemple هنايا ce sont des jeux de barres transformateurs de densité sur barre souple. هادو ce sont des barres souples كتشوفوهم لهنايا. هادو الفيكساسيون شي اللي كاين الاخوان. هنايا باساج دو بار pour les courants de 750 à 500 1000 ampères. كيف ما كتشوفوا الاخوان هنايا هادو ce sont des TC اللي مسدودين في الديبار ديالهم. يعني هادو نديرهم ملي تكون لانستالاسيون ديالي يلاه باديه. اما الا سالت لانستالاسيون عاد غنبدا نحل بلي جو دو بار الخدمه غادي تبقى شويه. هادو بار كونطر هادو نقدر حتى نسالي لانستالاسيون ديالي ونركبهم كيتحلوا. هادو سي جو دو بار tor ouvrant pour une incorporation facile dans une installation existante sur barre au câble. يعني existence شي installation اللي ديجا existant بغيت نزيد فيها تي تي سي باش نقرا الكورون ديالي. هادو وي هادو نو، هادو ما كيتحلوش، خاصهم يداروا في الديبي ديال الانستالاسيون. وهاد لي تي سي الاخوان راه كينفعوا بزاف. يعني باغ اكزومبل عندي واحد ديجونكتور كي سيبورت 300 امبير، درت لي واحد لي تي سي كنقرا في سونطرال ميزور عندي باغ اكزومبل 200 امبير، يعني باقي عندي واحد النسبه ديال 100 امبير نقدر نزيدها، نزيد اون ماشين، نزيد دو ماشين، ولكن دو تيل سورس بهذوك لي ماشين ما يفوتوش لي 100 امبير، لانني ديجا عندي 200 امبير كنقراها في سونطرال ميزور عندي كنقرا 200 امبير سو كيفاي ديجونكتور عندي 300 امبير باقي خاصني غير 100 امبير. هذا هو فاش كينفعوا هاد لي تي سي هادو الاخوان. غادي نشوفوا واحد الفيديو واقعي كيف ما كتشوفوا هنايا. ها هي كاينه واحد لونطري دو كورون واحد ديجونكتور. ها هي هاد ديجونكتور 630 امبير. ها لي تي سي كيركبوا في الخرجه ديال الديجونكتور هما تشوفوهم، واحد جوج ثلاثه وهادي 3 جو دو بار. وهاد لي كابل هما اللي غادي لي ديجونكتور غادي لي بورت فيزيبل ليوتيليزاسيون كيلكو سوا. كتشوفوا الاخوان علاش كتبان سمعت كاين واحد البليكسي كلاس ديال البروتيكسيون هنا هي اللي مدرجه شويه كتريفليشي الضوء. الدول اللي كنا غادي نشوفوا سونطرال ميزور يعني ديك لاباري اللي قلت لكم عليها اللي غادي تقرا فيها ليا هاد الكورون. ها هي في الراكبه غادي نشوف دير فوالا. ها هي عطيني الفاز الاولى الثانيه الثالثه. لا ماشين واقفه دابا داكشي هادي لا طونسيون 380 كيف ما قلت لكم الاخوان. ها هي هما راكبين في لا سورتي ديال الديجونكتور، هم اتاكين لي جو دو بار ديال كوين. غادي نشوفوا دابا غادي نشوفوا الشيما دو برانشمون ديال هاد لي تي سي. نشوفوا دابا فوالا. ها هي ها لي تي سي ديالي عندي لا فاز الاولى، لا فاز الثانيه، لا فاز الثالثه، التي سي الاول، التي سي الثاني، التي سي الثالث.
ها السونترال ميزير اللي كنهضر لكم عليها كتلقاها هاكا فيها هادي روبير 1 3 6 220 اللي كندخلها لها باش كيشعل لي لافيشور. 7 كندير فيه سميتو البريمير لي بريمير عندي 7 و 9 و 11 وهادو هما سكوندير. 5 كتمشي كيتشانجاو هادو 3 ديال لي تي سي وكيجيو 5. هنا كتكون عندي ليكتور ديريكت يعني كل فاز شحال ديزا فيها. كاين الاخوان هنا نشوف معكم واحد الفيديو ثاني حتى هو من ارض الواقع. هنا كنشوفوا هاد السونترال ميزور ها هي فيها غير ان سول كابل اللي دايز، ولكن هذه فاش الميزه حنا غادي نخدموا الفيديو وغادي نشوف بان كتقرا ليا لا بويسونس شحال عندي في الريزو، شحال عندي الكوس في شحال كيساوي، لامبيراج شحال، لا طونسيون كي سيركيل دون لانستالاسيون شحال. غادي نشوفوا في الفيديو الاخوان. اذا هذه البرونشمون ديالها هذيك القلب ديال لارموار داخل. غادي نسد الباب وغادي نشوفوا لا ليكتور ديريكت. دونك انا سديت الباب كما كتشوفوا الاخوان. هنايا عندي 385 فولت 191 امبير 96 كيلو وات 0.75 كوسفي تا هو كتعبروا هاد لا سونطرال ميزير. اذا هاد الكورون اللي كتشوفوا 173 منين جاي راه هو اللي عبروا ليا هذاك الطور اللي لاصق في اللور ديال هاد السونطرال ميزير. اذا الاخوان الدرس ديال اليوم كيبان ليا ساهل تبارك الله عليكم. نتمنى تكونوا استفدتوا وما تنسوناش من الدعم ديالكم وتبارك الله الاخوان.